السلام عليكم البنات، وحشتكم بزاف. كي دايرين؟ لاباس؟ كلكم بخير على خير. اجيو تشوفوا شنو خديت من اكسيون. نتمنى هاد لو اول يعجبكم. مرحبا بكم معنا في القناه. اللي التحقوا بينا جداد مرحبا بكم، واللي كانوا معنا مرحبا بكم حتى نتوما. وبيزو كبيره لكم كاملين، كنبغيكم بزاف. خليكم معنا لتتمة الفيديو. وإلا عجبكم الفيديو بطبيعة الحال ديروا لايك وخليو لي كومونتير، ça va me faire plaisir. à toutes. نبداو البنات. فوالا هذا البنات اللي كتشوفوا، هاد بحال الطابلو لومينو كيشعل كيف ما كتشوفوا. كيطلع من هنا، عنده هاد البوطون هنايا تشعليه وتطفيه كيف ما بغيتي. كيجيو مع هاد لي لتر هادو. فوالا كتكتبي السميه اللي بغيتي ولا لا فراز اللي بغيتي، المهم انت حره شنو بغيتي ديري. انا كتبت هنايا سميتي منار هابي. فرانشمون زوين بزاف. فوالا نقدر نبدل وندير ليليا بيتي حيت سميت القناه. فوالا. وهادو البنات، هاد لي 3 بواط خديتهم من اكسيون في هاد اللون هذا. الا كيبان لكم هو راه جاي بحال لي موف بارد، بحال اللون غزال بارد بزاف اللون ديالو. وهاد الوسطاني في الكري. وغيبان لكم هنايا تيا سي ماركي في لي دو بواط لا ميم شوز. انا اللي وقع كانت خسرت ليا الصغيره، كانت عندي ديال القهوه. ايوا منين تخسرت ليا مشيت باش ناخذ واحده اخرى ما لقيتش. قلت سي با غاف ناخذ كوميم لا كولور. فهمتي يهمني بزاف لا كولور كتر، وباش يبقاو بثلاثه مقادين بحال هكا خديت كوميم تايا. سي با غاف حتى النهار اللي يجيبو ديالة القهوه غادي ناخذها، ماشي مشكل، ما غاليينش بزاف. كيجيو على هذا الشكل هذا. كاينين الوان بزاف، انا اخترت الكري مع هاد لو موف كلير بزاف بزاف، جاي بحال غوز. هو ماشي غوز، هو فريمون واحد الموف بارد. كيف كتشوفوا هنايا ديال السكر وهذا ديال اتاي، وبطبيعه الحال خاص وحده ديال القهوه. ماشي مشكل بوغ لانستون سامبا. همني اللون اكثر. المهم، وهادو كيف ما كتشوفوا دي لومب. خديت جوج بوغ لا شامبر كوشي ديالي على حسابي. الا عندك البلاصه كديري غير جوج، الا ما عندكش البلاصه كاين اللي كيدير غير وحده على حساب. هاد الزويقه هادي عجباتني، لي دو باغاي. فوالا هما هي عندهم كتشري هاد البي بوحدو، ابقى انت كتختاري الفوقاني كيف ما بغيتي، صغير كبير موين. شوف انت واشنو بغيتي، كتعزلي كيف ما بغيتي كيفاش تكون لا لومب ديالك. فوالا. شنو اخر؟ هاد لو بتي ميغوار زوين بزاف. تاك، هاد لو بتي ميغوار فوالا حتى هو من اكسيون. زويون هكا ملي تبغي تكوني تماكيي ولا شي حاجه تقدري تهزيه معاك فيما بغيتي، ديكوري بيه لا طابل دو نوي ديالك. فرانشمون فيما بغيتي تحطيه كيتحط، اللي تو مينيون. ومعانا هاد معانا هاد معانا هاد الكادر. فوالا كادر دو فوتو، ما درتش فيه انا لي فوتو مازال. وفرانشمون حتى هكا كيجي زوين. خاصني ندير شي فوتو بلون، لا صافي اونسيان اي سي ترو بو فرانشمون. اي فوالا. هاد البلاطو البنات حتى هو خديته من اكسيون. فوالا اللي كتشوفوا مزيان هكا.
هو لا كولور توب، وفرانشمون النقيشات اللي فيه زوينين. هاد لي ديتاي هادو، لي ديتاي هادو زوينين عجبوني. وفوالا سامبل من هاد الشكل هذا. البنات هاد الفاز الغوز اللي كيبان لكم اللي فيه لا فلور حتى هو خديته من اكسيون. فوالا هاد لا بتيت طابل حتى هي خديتها من اكسيون. تقدري ديريها طابل دو نوي، ولا تقدري ديري كيف ما بغيتي بتيت كومود، تقدري ديريهم. فوالا هذه البنات حتى هي خديتها من اكسيون. هاد الميغوار هادي شفتها عجباتني بزاف، حتى هاد لا طابل دو نوي اللي شفتو، ولا هاد لا بتيت كومود كيف ما بغيتو تخدموها. حتى هي بحال لي البوا ديالها محكوك، عجباتني. فوالا وهاد الميغوار هادي صراحه باقي ما عرفتش اش غندير بيها، مي كنفكر نديرها فوق الكوافوز نبدل المنظر. فوالا هادشي اللي كاين، سامبل توت بال. فوالا.